عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة كروشيه تيوب. النهاردة هنعمل لكلوك بالشكل اللي احنا شايفينه ده، بشكل جديد وشكله جميل جدا ومريح في اللبس. احنا استخدمنا لونين من الخيط، طبعا بتستخدمي اي خيط معاكي، واستخدمنا مع الخيط إبرة رقم 4. إبرة رقم 4. أول حاجة هنعملها هنعمل 31 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. هنكمل ونرجع لكم. احنا دلوقتي عملنا 31 سلسلة علشان لما نيجي نعمل غرزة النص عمود هيبقى عندنا 30 غرزة. احنا هنشتغل بغرزة النص عمود. انا كده خلصت 31 سلسلة، وهاجي هنا ألف الخيط. أنا هشتغل غرزة نص عمود، هسيب غرزة التانية واشتغل في التالتة. الغرزة رقم 3 هشتغل فيها غرزة نص عمود. بلف الخيط وبدخل في الحلقة واسحب الخيط، يبقى معايا 3 حلقات على الإبرة اخدهم في حلقة واحدة. ألف الخيط وادخل في الحلقة، اسحب الخيط واخد ال3 حلقات في حلقة واحدة. ألف الخيط على الإبرة وادخل في الحلقة، اسحب الخيط، يبقى معايا 3 حلقات اخدهم في حلقة واحدة، وهكذا طول الغرز اشتغل غرزة نص عمود في كل حلقة، غرزة نص عمود لغاية اخر السطر. انا كده خلصت 30 غرزة. طبعا الارتفاع السلسلتين اللي انا سبتهم ودخلت في الغرزة الثالثة عمل معايا غرزة نص عمود، واللي هي الارتفاع السلسلتين، يبقى كده المجموع بالكامل 30 غرزة. دلوقتي هرتفع سلسلتين 1 2 وهلف الشغل بالشكل ده، وهشتغل غرزة نص عمود في الحلقة الخلفية. في الحلقة الخلفية في كل غرزة هشتغل في الحلقة الخلفية بالشكل ده، غرزة عمود في الحلقة الخلفية. ونعد الغرز بتاعتنا في كل سطر عشان نتأكد ان هما 30 غرزة في نهاية كل سطر. انا بكلم المبتدئين علشان ما نتلخبطش ونلاقي الاعداد قلت او زادت. في كل سطر نعدهم عشان نأكد على شغلنا. بنشتغل في الحلقة الخلفية. انا عندي حلقتين بشتغل في الحلقة الخلفية زي ما احنا شايفين كده. واكرر لغاية نهاية السطر. انا كده عديتهم لقيتهم 29 غرزة، والغرزة الاخيرة هاجي هنا ما بين الغرزتين الاخيرة والقبل الاخيرة هاخد العمود النص عمود بالشكل ده، الغرزة الاخيرة، وهرتفع 1 2 واشتغل بنفس النمط. هلف الخيط وادخل تحت الحلقة الخلفية واسحب الغرزة بالشكل ده، انزل تحت الحلقة الخلفية واسحب الخيط بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده. بشتغل في الحلقة الخلفية، السطور بتاعتي كلها بشتغل في الحلقة الخلفية. طبعا بنعد الغرز بتاعتنا في نهاية كل سطر بالشكل ده. جينا في نهاية السطر
وهشتغل اخر غرزة قلنا بين النص عمود والنص عمود، باجي هنا بينهم واخد غرزة النص عمود. ممكن تاخديها في الارتفاع السلسلتين، ممكن تاخديها في ارتفاع السلسلتين زي ما احنا شايفين كده. ممكن ناخدها بالطريقة اللي انا وريتها لك بالشكل ده. طبعا بتشتغلي بالطريقة اللي تريحك. برتفع 1 2 وبكرر نفس الشغل. هعمل 22 سطر. انا كده خلصت ال 22 دول زي ما احنا شايفين. هنقيس برضو البداية بتاعتنا قد ايه. 18 سنتي البداية بتاعتنا اللي هي السلاسل بتاعتنا 18 سنتي. ال 22 سنتي اللي احنا ارتفعناهم، 22 سنتي عملوا معايا 21 سنتي او 22 سنتي، يعني مقربين على 22 زي ما احنا شايفين كده. دلوقتي احنا في اخر غرزة هنا هنبدل الخيط. هنبدل الخيط، هناخد ال3 حلقات على الابرة كده، وبدل ما اخد اللون البامبا هاخد اللون الاوف وايت واسحب ال3 حلقات معايا بالشكل ده. وارتفع سلسلتين 1 2، ودي هتبقى اول غرزة عندي في السطر في اللون الاوف وايت. هشتغل 18 غرزة. 18 غرزة دي كده تاني غرزة، التالتة، الرابعة، الخامسة، الستة، سبعة، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14، 15، 16، 17، 18. كده انا خدت 18 غرزة من ال30 زي ما احنا شايفين كده. هنرتفع 1 2 ونلف الشغل كده. اول غرزة عندي اللي هي ارتفاع السلسلتين، هشتغل نفس الكلام في الحلقة الخلفية نص عمود كده. التانية، التالتة، الرابعة، الخامسة، الستة، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14، 15، 16، 17. وهاجي هنا في السلسلتين او ما بين الغرزتين اخد ال18. طبعا هغير اللون، هاجي هنا واخد ال3 حلقات واغير اللون بتاعي اللي هو اللون البامبا. عندي ال3 حلقات اهم، هاخدهم في حلقة واحدة باللون البامبا وارتفع 1 2 كده. برضو دي اول غرزة عندي في السطر. هشتغل كده 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17
18 وارتفع 1 2 والف الشغل. دي اول غرزة عندي، التانية، التالتة، الرابعة، الخامسة، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14، 15، 16، 17، 18 وبغير اللون وارتفع 1 2. بمشي بنفس النمط كده سطرين سطرين، هعمل 22 دور، 22 دور، يبقى المجموع كله 44. 22 من هنا وهعمل 22 الناحية دي، يبقى المجموع كله 44 دور. اكمل وارجع لكم. احنا كده خلصنا الادوار، عملنا 22 دور زي ما احنا شايفين. طبعا انت عايزة تعملي سطر وسطر ده بيرجع لك، عايزة تعملي الادوار كلها لون مختلف غير اللون البامبا او نفس اللون، عايزة تعملي كل لون واحد، طبعا ده بيرجع لك. دلوقتي احنا خلصنا، عملنا 18 سطر، 18 غرزة قصدي، ب 22 دور. هنتنيها بالشكل ده وهنخيط الطرفين ببعض غرزة قصاد غرزة بإبرة التنظيف. هناخد بالشكل ده غرزة قصاد غرزة زي ما احنا شايفين، غرزة قصاد غرزة، بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده لغاية ما نخلص نهاية السطر بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده. احنا كده خلصنا الخياطة من على الجنب زي ما احنا شايفين كده، بيبقى كده الناحيتين مظبوطين معايا مقفولين. تاني حاجة بعملها ان انا بجيب اللكلوك بالشكل ده، بضم الجزئين على بعض كده وخيط الجزء اللي تحت بالطول غرزة قصاد غرزة، غرزة قصاد غرزة. دي طبعا رقبة اللكلوك بتاعنا، هنخيط الجزء اللي تحت. بعد ما بخيطه بيبقى بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده، ضمناهم من تحت. دلوقتي هنيجي نضم الجزء اللي قدام ده اللي هو قدام من هنا، هنيجي هنا هنمسك جسم اللكلوك من عند الرقبة وهنيجي بشكل لولبي، هنيجي نشتغل بشكل لولبي بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده. او شكل السراجة كأنك بتسرجي حاجة، ممكن كده وممكن كده. هنيجي في النهاية نمسك الجسم، جسم اللكلوك، وهنيجي هنمسك الفتلتين كده الخيط وهنضمهم بالشكل ده وهنربطهم، هنربطهم ربطة جامدة. ممكن تعيدي عليهم تاني لو انت عايزة.
بيبقى بالشكل ده من قدام. ده كده شكله من قدام. بعد ما خلص معايا بالشكل ده، باجي هنا اجيب كرة البونبون والضمها في الخيط بالشكل ده وادخلها في الجزء اللي انا ضميته زي ما احنا شايفين كده، واحاول ان انا انضف الخيوط من جوه اللكلوك. وبالشكل ده بيكون خلص اللكلوك معانا جميل جدا. ومقاس ينفع للمقاسات الكبيرة زي ما احنا قلنا، مقاس 37 38 39، وممكن كمان يلبس 40. طبعا الزيادة انت ممكن بتتحكمي في عدد الادوار، انت بتزودي دور او دورين على حسب طول الرجلين، او لو الرجل اصغر من كده ممكن برضو تتحكمي في ان انت بتقللي سطر او سطرين من الادوار بتاعتنا اللي احنا اشتغلناها. احنا قلنا ان احنا اشتغلنا 44 دور، 22 ملون و22 سادة. واتمنى يكون الفيديو عجبكم، ولأول مرة تشوف اعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الاحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد، وما تنسيش لايك. واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. مع السلامة.